سقاني بكأس من مدامة حبه فكان من الساق خمار وسكرتي نفعنا الله ينادمني في كل يوم وليلة وما زال يرعاني بعين المودة نفعنا الله ضريح بيت الله من جاء زاره يهرول له يحظى بعز ورفعتي نفعنا الله وسر يسر الله سار بخلقه فلذ بجناب إن أردت مودتي نفعنا الله وأمر يا أمر الله إن قلت كن يكن وكل بأمر الله فاحكم بقدرتي نفعنا الله وأصبحت بالوادي المقدس جالسا على طور سين قد سمعت بخلعتي نفعنا الله وطابت للأكوان من كل جانب فصرت لها أهلا بتصحيح نيتي نفعنا الله فالعلم على دروة المجد قائم رفيع البنا تأويل له كل أمتي ولا علم إلا من بحار وردتها ولا نقل إلا من صحيح رواياتي على درة البيضاء كان اجتماعنا وفي قاب قوسين اجتماع الأحبة وعاينت إسرافيل والروح والرضا وشاهدت الأنوار الجلال بنظرتي وشاهدت ما فوق السماوات كلها كذا العرش والكرسي في طي قبضتي وكل بلاد الله ملك حقيقة وأقطابها من تحت حكمي وطاعتي وجودي سار في سر الحقيقة ومرتبتي فاقت على كل رتبتي وذكر جل الأبصار بعد غشائها وأحيا فؤاد صب بعد القطيعة حفظ جميع العلم سرت طرازه على خلعة تشريف حسن طلعتي قطعت جميع العجب لله صاعدا فما زلت أرقى سائرا في المحبة نفعنا الله تجلى إلي ساقي تجلى إلى ساقي وقال إلي قم فهذا شراب الوصل في حاني حضرتي نفعنا الله تقدم ولا تخشى كشفنا حجابنا تملى هنيئا بشرابي ورؤيتي نفعنا الله شطعت بها شرقا وغربا وقبلة وبرا وبحرا من نفائس خمرتي ولحت للأسرار من كل جانب وبانت للأنوار من كل وجهتي نفعنا الله وشاهدت معنى لو بدا كشف سرك بسم الجبال الراسية لدكتي نفعنا الله ومطلع شمس الأفق ثم مغيبها وأقطار أرض الله في حال خطوتي نفعنا الله أقلبها في راحتي ككرة أطف بها جمعا على طول لمحتي نفعنا الله أنا قطب أقطاب الوجود حقيقة على سائر الأقطاب عز وحرمتي نفعنا الله توسل بنا في كل هول وشدتي أخذك في الأشياء ترى بهمتي
أنا لمريد حافظ ما يخافه أحرسه من كل شر وفتنتي مريد إذا ما كان شرقا وغربا أخذه إذا ما صار في أي بلدة فيا منشد للنظم قل هو لا تخف إنك محروس بعين العناية فكن قادري الوقت لله مخلصا تعيش سعيدا صادقا للمحبة وجد رسول الله عن محمدا أنا عبد خادر دام عزي ورفعة شري اللهم نفحات رضوان ومن دلال الأسرار التي أوضحتها.